في حديث للإمام الصادق في إحدى زياراته المخصوصة لسيد الشهداء عليه السلام: أشهد أنك تشهد مقامي وتسمع كلامي وترد سلامي. كلمات تختصر حضور الحسين عليه السلام في قلوب محبيه. نقف أمام قبره من بعيد أو من قريب وندرك أنه يسمعنا ويرانا حتى وإن كنا نحن لا نسمعه ولا نراه. هل جربنا أن نضع أنفسنا في ميزان نظره؟ هل لو كان الحسين الآن أمامي هل سيكون راض عن حجابي، عن أخلاقي، عن نواياي الدفينة في قلبي؟ هل سأكون لائقة بلقاء حضرته؟ فلنعد ترتيب حياتنا وفق ميزان نظر الحسين عليه السلام، فالله غفور رحيم لما مضى، وباب الحسين عليه السلام مفتوح لا يغلق أمام القلوب الصادقة.